السعال ونزلات البرد والتعب ومشاكل العظام والتقلبات المزاجية جزء ما بيتجزأ من حياتك اليومية، دير بالك لأنهم ممكن يكونوا أعراض لنقص فيتامين د. فيتامين د ضروري للحفاظ على صحة العظام ولامتصاص الكالسيوم اللي هو المكون الرئيسي للعظام وتعزيز قوة جهاز المناعة، وهو موجود في أطعمة مثل السمك والأجبان والبيض. خلينا نتخيل إنك محتاج تاكل تقريباً 2 سردين و7 بيضات و12 علبة جبنة لحتى توصل لاحتياجك اليومي من فيتامين د. معقول تاكل كل هاد؟ عشان هيك أسهل وأفضل مصدر لفيتامين د هو التعرض لأشعة الشمس. لما أشعة الشمس بتلامس بشرتك تتحول بطريقة بتشبه السحر لهذا الفيتامين المهم والأساسي. لا تنسى، افحص فيتامين د اليوم كخطوة أولى لصحة قوية وعظام متينة. صيامك صحي مع بايولاب.